السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوقت اللي يلحقكم الفيديو تاع نهار اليوم راح يكون مشترياتي لشهر رمضان الكريم. يعني هنايا شريت واش كان خاصني البنات فقط، لخاطرش كان déjà عندي من قبل الدوزان. voilà كيما يعني هنايا شوفوا البنات، هادو المشتريات برمضان ولا بلا رمضان، انا من شهر لشهر يعني نروح نقضي من ال supérette واش خصني، يعني ندير la liste ونروح نقضي واش خصني. هنا يديتكم معايا يعني supérette البركة، يعني انا قضيت منها هذيك تاع اولاد موسى. شوفوا يعني لهنايا حاطين الاسعار البنات في متناول الجميع، يعني هنايا البنات كل واحد يدي على قيسو، ماشي شرط يعني تروحي تدي عرام، يعني طيبي الفال تاع نهار الاول ولا نهار الثاني ومن بعدك ربي ورحمته. حاطين كيما قلت لكم الزبيب، العينة، المشماش، يعني هادوك الفواكه المجففه، حاطين اشكال وانواع، والاسعار تختلف على حساب الجودة وعلى حساب النوعية. هنايا البنات يعني راني نصور معاكم وراني نرفد واش كان خصني كيما راكو تشوفوا. لهنايا راح ترفد هذيك المايونيز الاسيد parce que تحب ليزيا، ولا هنايا هاد ال rayon تاع شوكولا كيما قلت لايلين، قلت لها الزربي خرجي لي من خطاش لافت دخلت في هاد ال rayon بديت نرفد في غير في الشيكولا، صدقوني ما راح نقضي والو. يعني لهنايا انا مديسيديا باش نقضي غير واش خصني هكذايا رمضان، يمال ايا نخرجوا منا. voilà كيما شفتوا يعني هنايا على الخفيف، جولة خفيفة ظريفة. المهم يعني كيما قال واحد لازم نجوز من هذاك ال rayon. كنت هنايا خديت ال thon bien sûr، هنايا يعني راهم دايرين promotion، كاينين عفايس دايرينها promotion وكاين يعني اللي ماشي منقصين فيها. ديت يعني تاع ال thon وديت تاع عفوا ديت طوماط وديت تاع الزيت. هنا كنت راح نرفد الاخرى، من بعد قالت لي ايلين ماما نبدلو ندوقو هادية نشوفوها لا بنينه. voilà هنا حاطين الجوزية، حاطين الحلقومه، يعني الله يبارك كيما قلت لكم اللي ما شرا يتنزه. هنايا شوفوا البنات انا كان خاصني التابل تاع السمك، كنت يعني ديت يعني sachet، وكانت خاصني توم بودر، يعني كنت استعملتها يعني وديت لهنايا هبره تاع اللحم. دوك تشوفوا مع الاخر في المشتريات واش ديت كامل. هنايا ديت هنايا fromage rouge و gouda، وديت هنايا الشامبينيون باش ندير به واحد الوصفة كيما راكم تشوفوا، وديت هاد الشيدار يعني للمملحات. يعني انا البنات كان عندي هذاك الشيدار وال gouda هذاك le vrai، يعني باش نخلط منه من هذه الماركة البنات، يعني لو كان تلقاوها هذه هايلة يعني تاع الشيدار، راني مرة نستعملها معاكم. بالنسبة يعني لهذا الترند اللي راهو داير حاله، يعني احنا على بالنا به فقط، يعني عفسها كي تخرج جديدة كاع يلصقوا فيها. بالنسبة للفرامج البنات، يعني في العلبة كي تقراو تحضيره معناتها ما راهوش فروماج. يعني هنايا ما نكذبوش على بعضنا، c'est normal انتي تلقاي فرماج 16 باطه 16 حبه يدير 18000، c'est normal ما راهوش جبن، راهو تحضيره. voilà كيما راكو تشوفوا هنايا، شوفوا هذا يدير 18500، هذا Président فيه 24 حبه يدير 37000. voilà هذا الفرماج انا مالفه نشريه البنات، هايل يعني اللي لقاه يعني غير يشريه. العلبة صغيرة هاوليك le prix تاعها، والعلبه الكبيرة كيف كيف، وكاين حتى تاع بياد. نشوفوا يعني هاد ال rayon البنات غير فرامج الله يبارك، يعني هدايا tip top، يعني البنات داها La Vache qui rit في البنه. انا هذا نشريه الانايس تحبو بزاف، جايك شغل شوية ماشي طري، ويعني هي الذوق ديالو هايل. كاين يعني عده اذواق، هي يعجبها بزاف انايس. يعني جربت لها عده فرامج، جربت لها الكيغي، جربت لها La Vache qui rit، جربت لها داك شيزي، عجبها هدايا. ديت لهنايا بدون صغيوطه تاع الزيتون، يعني طاجين زيتون normalement دير 44000 كيما راكو تشوفوا. وديت لهنايا كيلو تاع الكروفات، سبحان الله، الله المستعان. يعني في بنات في بلادنا يعني كي تجي تشوف عبالك قد ما دير حساب. هنا ديت الجلبانه تاع. 59,000. يعني كانت عندي وقلت يعني في رمضان نسحقوا ال macédoine، نسحقوا بزاف عفايس بالجلبانه. كما قلت لكم كي تجي تشوفوا 1200 كيلومتر تاع السواحل ونشريو ال crevettes congelées، يعجبك الحال كيلو 200 وزيادة. دوك من بعدك نقرا لكم ال bon شحال يدير الكروفات. يعني والله الله يحسن العون الزوالي اللي يشوف بعينه وما يقدرش يشريها. ربي ان شاء الله يكون في عون الاباء والامهات. voilà هنايا كما شفتوا الفواكه المجففه حاطينها الله يبارك على كل نوع. هنايا ديت هذه la crème fraîche، déjà كانت عندي علبة كبيرة، وديت الماسكاربون باش ندير لهم تيراميسو. voilà ديت لهنايا زيت، ما لقيتش لي ما شريت هذه سيم، قلت لقيتها قلت هيا نديها، المهم ما نطيحش en panne. كما شفتوا يعني هادو هما المشتريات اللي كانوا خاصيني. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. يعني رمضان كي رانا نديرو لكم هادو ما الفيديوهات، ماشي كاين اللي يقول لك غزة، كاين اللي يقول لك الزوالي، كاين اللي يقول لك انا عندي قناة تاع طبخ البنات. انا هنايا في الفيديو تاعي ولا الفيديوهات اللي نحطهم لكم باش تستفادوا. par exemple وحده راح تروح تشري تشوف الفيديوهات تفكر هذيك العفسة تقول oui نروح نشريها. كيما الفرينة شريت تاع 5 كيلو déjà عندي، كيما الفريك عندي رطل، زدت شريت غير هذا الرطل مرفه ماما تجيبه لي من البلاد، هذه خطره يعني هي وما جابتش. voilà كانت جابتنا غير les épices، وانا كنت شريت هذوك les épices قلت لكم خصني الثوم وتابل تاع السمك، sinon الاخرين كامل جابتهم لي ماما من البلاد كي طلعت هي وبابا. شوفوا هنايا فواكه الجافه هذا واش شريت البنات كيما قلت لكم تاع السمانه الاولانية، ومن بعدك ربي ورحمته الحمد لله. يعني في بلادنا الخير كاين. هنا نخرج يعني عند كيما نقولوا من داري كاين اللي يبيع هادو الفواكه المجففه. انا عندي حاجة البنات يعني نتمشى بها كيما قلت لكم من شهر لشهر، ولا كي تخصني العفسة نروح نشريها، نبعث ولادي ولا نبعث الزوج نعيط له يجيبها لي. يعني ما راناش يعني في كيما نقولوا يا ابن عمي في القراط نروح انايا نعمر بلاكار من الفوق لتحت ندكسو من بعد نولي نروح نقلب لون على la date وقتاش يتبيريما نجبد القديم نرجع جديد. لا انا ما نخممش هذاك التخمام. شريت هذا اللحم راح ندير به وصفه يعني هدايا ماشي رمضان. voilà وهذا الكروفات والجلبانه دوك نروح نزرب نروح نديرهم في ال congélateur. voilà هاوليك هنايا كيلو 234,000. يعني ربي يحسن العون. هذا ما كان يعني دوك نقول لكم مع الاخر نصور لكم شحال جاني كامل هذا القضيان. هنايا شريت زوج choco، زوج فريز، وربعه كراميل، وربعه vanille، نسحقهم بزاف للتحليات. شريت crème fraîche هذه épaisse والاخرى liquide كيما قلت لكم كانت عندي déjà من قبل. المايونيز الاسوله، وهادو زوج علبات تاع الطون، lingettes الانايس، وهادو ما باش نقطر يعني فيهم البوراك. يعني هنايا كاين كيما هذا الياغورت شريتو لهم كان خصهم للدار ماشي رمضان. هديه تاني الدراري يحبوا الشوكولا في الحليب، وشريت هذاك تاني باش ندير به هادوما اليامات. bien sûr ما نساوش ال papier، وهادوما كنت شريتهم الانايس كانوا خاصينها، ماشي معناتها يعني spécialement قضيان تاع رمضان غير رمضان. كيما راكم تشوفوا شريت لها تاني هديه، وهذه شريتها الايادو بطبيعة الحال. يعني هاد القضيان كيما قلت لكم البنات، كي تقولوا لي انا الله غالب عندي قناة لازم نوريكم هاد les فيديوهات. voilà وهاد القناة تاعي تاع الطبخ، انا كيما نحط لكمش الطبخ ولا ما نحط لكمش الوصفات ما عندي ما نحط لكم. voilà هاوليك القضيان يعني جاني 1,494,000. هاي لك غير لول البارحتين اللي راحت.